نيو آه. النت عندي فيطي، النت فيطي عندي، عذروني. لك ها لكم ها واحد على الفشار يقول لي تطشين براس البنات، انت تردين تطشين براس البنات، هن غير خواتي، شنو اطش براسهن؟ شنو هن كوستر؟ ياكل خرا وينشب هذا ادب سز. بس اني اكض النعال وراكم ودق على الراس، انعم روسكم وتنعم. والله اللي يشوف روحه على بنيه حط النعال بحلقه، هو انتو زباله، مو زين نقلبكم ولد الكلب. والله شايفين روحهم شوفه خايسين، هو انتو كلكم خلق خيسه، كلكم ريحه تالتك تخري. هتليه هتليه والله هتليه، الله لا يرضى عليكم دنيا واخره يا الولد. احنا مظلومين بالعراق، مظلومين يا اهل اجوا سووا روحه شريف براسنا البنات. احنا البنات ضحية العراق، احنا مظلومين يسوون روحهم شريفين بروسنا. وبعد ما فشراني لان استحي، وانا شخصية اصلا انا شخصيتي ما تسمح لفشر. وباعن بنات انتن حبيبات علي، لا انتن حبيباتي وعزيزات على قلبي، وانا اتنفسشن. ليش؟ لان هم مظلومات وانا مظلومة، وذول العارات ذولا والعباس ادقهم الشن بالنعال، وان على ابوهم لاب منين ما طلعوا هالكلاب ذولا، كلاب والله كلاب. تدرن نعال كان يشرفهم. والعباس ابو فاضل جماعة الالفين والكبار وصغار وكبار من الولد، اسوقكم بالنعال. واكبر باوع علي، انا احكي من خلال البث، انا احب الناس واحترمهم، بس البنات جناح مكسور، ويا هل يجي يحكي عليهن، ويا هل يجي يهين بيهن، ويا هل يجي. ليش تفشر؟ ليش؟ انا ما عندي عيب ولا عندي خوف ولا مستحى، بس من الله. فلا تظلون تبيعون بوزات براسي عليكم، لان هذا مستواكم، بس تخونون. اقول لكم خلنا اشرح لكم قصة. انا رجلي خاني. بنات تعالن لي، بنات يا عيني تعالن بنات، تدرون رجلي خاني. اقول كم اني مفكرة بعد ما احبه، شو تقولن؟ اعوفه لو ابقى وياه؟ كتبلي تراني مالي وين اروح يعني، اني جناح مكسور وانتو جناح مفطور. انني مخيونة. يا Fuck you. نيو فش طاقة سلبية بيها، خلنا نطلعها. نيو آه. شلون تتابعوني؟ والله نعمة. طبعا اشكركم لان متحمليني، والعباس ابو فاضل ما له غيركم بالدنيا. بنات تعالوا اضحككن، والقرآن والحسين رجلي خاني، والكان يخون بيا وانا احبه، والله انا احبه وانا شريفه وادور الستور. ليش الناس قامت تدور وين الما تستحي؟ ليش قاموا الشريفه ما حد يريدها بهالوقت؟ ليش الباطل قام يعلى على الحق والحق ينزل لي جوا؟ ليش ماكو ضمير؟ ليش الدنيا تغيرت؟ ليش هيك؟ ليش؟ الله يطيح حظكم. هل بت تعرفون الله؟ الله بري من عندكم انتو. الله لا يرضى على كل واحد ظالم، الله على الظالم ان شاء الله يا خايسين. ها شريفه؟ اي انا شريفه، واحط واحد. يحكي ويجيب طاري، لان عدل احكي واحكي حق الله، ما تردون الشرف. لا فشر وان على ابوهم، ما يحبون لي واحد يفشر. بعد ما فشر وين جداها التوبة، بعد ما فشر والحسين. اقول لكم البارحة ايش قلت لهم؟ قلت لهم كتبوا لي رقم 1 اذا تردون فشر، ورقم 2 لا ما فشر، وكل البث كتب رقم 1 يعني فشري. وحق نور الحسين ويموتون على الفشار، هم صعدني الفشار، بس انا ما ردت اصعد والله، ردت بس اشكي همي. والعباس والعباس انا مو نيتي اطش، لان الطشه ما توكلني خبز. شو تسوي لي الطشه؟ والله شو تسوي لي؟ ما تسوي لي شيء، مجرد انفضح روحي جاي. بس انا احبكم، عندي انتو عائلتي، لان انا ما عندي احد غيركم. والله انتو اهلي، والله احطكم كلكم على راسي، حتى الولد والله، وحتى اللي يغلط علي وحتى اللي يهيني، انا احبكم كلكم وما احقد على اي واحد، الله يشهد. والبنات والله مظلومات وانا انصرهن، والله خطيه جناح مكسور، يا اهلي جو صعد على ظهرهن، ويا اهلي جو تعلى عليهن، ويا اهلي جو كفخهن، وهن بريئات وخبلن وجنس لطيف، وهم زبايل ما يعرفون شنو هاي معناته، شنو بنيه، ما يعرفون شنو معناته بنيه، عندهم البنية شيء هين. اللي تزوجت لا خلصت، اللي قعدت ببيت اهلها لا خلصت، طلعت لا خلصت، نامت لا خلصت، قعدت لا خلصت. مو بنيه تقول، مو العراق الله سالب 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 كل شيء من عندنا. العراق نقمه والله. لو تعدلون نفسكم وتتقون الله وتعرفون انه الله حق كان ما سويتوا هيك، بس الله ما تعرفوه. وحسبي الله ونعم الوكيل بيكم، حسبي الله ونعم الوكيل بيكم، الله لا يرضى على كل واحد. مسربتين وهتلية حايرين بالبنات. اليوم صعدت بتاكسي، سمعوا هاي السالفة، قلت له قل لك ليش تخونون؟ انا رجلي خايني. قلت له ليش تخونون؟ ليش ما تكتفون؟ قال والعباس ابو فاضل هسه كوستر صاحب. قلت له شجاك؟ ادري شجاك، هو كله نفس الشيء، هذا مثلث هنا ومثلث هناك ومثلث، هو مثلث ابن الخرية. والحسين هو مثلث. انا ضحك اقول لكم، انا ضحك والعباس باعوا، انا ضحك وبعد ما اريد افشر، لان كلها جاي تحكي علي بالموزين، وانا شريفه وبنت اصول. اقول لكم انا لابسه ثوب اليوم وقاعدة، والعباس خل نسوكوا رشعتنا، ايش بيها الدنيا؟ والحسين الحياة تخبل، الحياة بسيطة واحنا مصعبيها. وانا احبكم واعزكم واريدكم تصعدوني، لان انا اريد اوصل صوت الحق. اريد البنية حالها حال الولد بالعراق. شنو يعني؟ والله العظيم يعني ما صايرة انه البنية تنظلم، والله ما صايرة. هي جناح مكسور وانت تجي فوقاها تسوي روحك رجال وتضربنا، واحنا يعني احنا ما يصير احنا هيجي. بنات الولد ماكو الولد، والعباس بالسنة حسنه يسبحون وصدف يسبحون وعندهم حموضه، والحلوين ترى راسهم مدهن، لا يغرشن يحط جل على راسه هو وباطه يذب عفن.